غير 21 مليون ونص وانت راكب على Jeep Renegade، première main، موديل 2021، automatique، les entretiens كاملين في la maison، مازوت والضريبه غير 700 درهم. automobile اللي جد اقتصاديه، طوموبيل نقية بزاف تبارك الله، فهاد la couleur gris argenté اللي جاتها واعره. وما نساوش انها كتميز ب un design spécial اللي خلاها SUV شاده بلاصتها في السوق. automobile اللي جايبه بزاف ديال les options، par exemple les optiques en LED القدام، les phares de secours en LED، les radars de stationnement القدام وحتى اللور، فيها les angles morts، ال assist lane، وفيها حتى ال parking automatique. l'intérieur كيتميز ب l'espace وبال confort، وهادشي غتحس به من اول test drive دير بها، خصوصا بهاد les sièges en tissu اللي باقيين نقيين بزاف، سواء القدام سواء اللور، اللي عائلي ما شاء الله. عندك هنا un écran كبير tactile اللي فيه multimédia، Bluetooth، navigation وال CarPlay، والبوطونات راه باقيين نقيين تبارك الله ديال الطوموبيل، حاجة اللي كتبين l'état ديال la voiture باقا نقيه. وقدامك un volant multifonction اللي كيسهل عليك la conduite. واخيرا، possibilité de reprise راها كاينه، حتى الا بغيتي تبيع طوموبيلتك مرحبا. الله يجيب لكم الرزق والتيسير وتحياتي لكم.